Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo Flash and Daily, une vidéo spéciale tuto make-up. Alors, عندي لكم aujourd'hui un tuto make-up اللي كندير chaque jour my everyday makeup look. alors هاد الميك اب هاد اللي غادي نوريكم دابا هو اللي نقدر نديرو في الدار يعني فيت في بلا ما ناخذ بزاف ديال الوقت، هو اللي نقدر نديرو في الخدمه ملي يكون الصباح غادا للخدمه وتربانه ما عنديش بزاف ديال الوقت. يعني ديجا انا لو جونغ اللي ما كنبغيش نكثر بزاف المكياج في وجهي، يعني بوغ every day كنبغي ندير شي حاجه اللي هي ناتورال سامبل نبان فيها زوينه وجهي يكون صافي. ميك اب نو ميك اب بون. غادا تشوفوا دابا الميك اب اللي غادا ندير، غادا تشوفوا من هاد الوجه هذا ناتورال بحال هكا Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to. Alors avant de commencer le make-up اول حاجه خصنا نديرو هي ترطيب البشره. alors ترطيب البشره كدار باي كريم عندكم وفين كديروها. بوغ موا انا كندير كريم نيفيا، هذه كريم سوفت، كريم نيفيا سوفت كتجيني زوينه بارابور على لا كاليتي ديالها ولو بري ديالها على بورتي دو تو الموند، ماشي شي حاجه اللي غاليه وكدير لو ميم ايفي كو لي برودوي زعما جو بونس الاخرين. الوغ كندير هي بيان سور كنديرها وكندير كريم بور كونتور دي زو وكنخليهم بيان سور نشفو، نمشي نفطر انا نفطر بناتي هذا ومن بعد عاد نقدر نبدا ندير لو ميك اب بما بيان سور نشفات لي لو برودوي كنت خليه في لابو ديالي. بون سون تاردي ان شاء الله دابا غادا نبداو الميك اب. الوغ اول حاجه غادا نبدا بها غنبدا بلو تان ديالي. انا نبغي اول حاجه نشوف لو تان ديالي زوين، هذيك الساعه نشوف لي زو. الوغ الفونطان اللي غادا ندير هذا ديال فلور مار زوين مات تاتش فونديشن اباز دو فيتامين او. الوغ هذا كيوافق ليا البشره ديالي. الوغ غادا نشد البيوتي بلندر او اي ايبونج عندكم. الوغ غادا نبدا ندير شويه فوق من هذا باسكو هذا لا كوفرتور ديالو شويه طالعه. الوغ بسم الله. هكا غادا نبدا نوزع هكا بحال كنطابوتي ماشي كنجر. الوغ ما عندكمش هاد البيوتي بلاندر، عندكم سميتو فرشه كتبلانديو بها حتى هي مزيانه ديروها. هنا كنبان بايده كيبان بحال لو تا ماشي ديالي، هذا لي في ديال لا كاميرا، ولكن من بعد ملي غنسالي الميك اب غتشوف بان هاد لو تا زوين. سيغ منساوش هاد البلايص اللي هما هنايا سورتو هنا باش يبان لينا بحال الوجه بحال العنق. الوغ خدموه مزيان. نورمالمون انا قبل ما ندير الفونتان كندير برايمر، ولكن بيسك دابا انا ما خارجه ما والو هاد لو ميك اب ما يبقاش ليا لا جورني كامله في وجهي، يعني شويه غادي نوض نحيدو دونك با لا بين. الوغ باش تشوفوا ها هو البرايمر ديالي، هذا نيت كندير هذا ديال
ديال فلورمار ديال لي بور. اللي مينيميز لي بور يعني كيصدهم لك يعني فريمون كيعطي افي زوين. اللي عندها مثلا لي بور هنا ولا هنا ولا هنا ولا المهم شي بلاصه كديري فوق منه هكا سي بحال ان جيل كديريه هكا توزعيه في وجهك. من بعد كتسني واحد شويه بما نشف مزيان عاد تقدري ديري لو فونطا. فوالا انا وزعت مزيان. انا جادور هاد الفونطا فريمون. سي غار فاش كنلقى شي فونطا يكون زوين وكيعجبني وزعما داكشي اللي بغيت فيه نلقاه. هذا بون دا شويه هذا سافا مزيان بور لانستون. هذا هو اللي كندير ملي فريمون تكون راشقه ليا وكنبغي ندير فونطا. فوالا دابا ابري نديرو انا لونتيسير. انا كندير هذا بيان سور ديال فيتمي ديال مايبيلين. كنجي كنحطو هنا ما كنطلعوش لتحت غير هنايا. كنجي كاع دوك البلايص اللي كيكونوا عندنا زرقين كنجي ندير شويه الاضاءه هنا في نيفي بيان سور هنايا. حتى هنايا جيت النيف وكنشد ايبونج صغيره بحال هادي وكنبدا بيان سور نطابوتي. ما نجروش باش ما نسحوش. شتو لو طون بيان سور لو طون خاصو ان بو دو ريشوفمون باسكو بحال هكا نو. الوغ نديرو شويه ديال الكونتورينغ مش حاجه خفيفه. غنشد هادي ديال ميك اب ريفولوشن هاد لو ستيك. فوالا شتي لا كولور اللي ماشي غامقه شي حاجه اللي خفيفه. انا ما كنبغيش داك لي كولور نوار بون شوكولا داكشي. بون غادي نجي انا باسكو انا عندي حنيكات انا كنبغي شويه نطلعهم. الوغ نجي غير شويه بحال هكا نطلع هكا ونطلع. فوالا بيان سور هنا ونجي هكا. معنا الوجه ديالي عامر وعندي لو دوبل مونطون بس كيفاه كنجي هنا بحال كنغش. وهنايا بيان سور و ان تو بيتي بو في لو ني غير شويه. اي فوالا. الوغ غادي نشد بانسو سطا بحال هكا باش نقدر نستومبي. ولا ما عندكمش بيان سور بيوتي بلندر راها فيها الكفايه. الوغ كنجي ندير بحال هكا. شفتوا سي لا كولور زوينه خفيفه. نتريكو شويه باش نصغر وجهنا. alors bien sûr غادي نعاود بليبونج باسكو هكا ما كافيش. قرب ليكم هنا نطلعو حتى هنا. فوالا دونك نعاودو بالبيوري بلندر. فوالا دونك انا بيسكو لابو ديالي الي غراس يعني ما كندير بحال لي زيتاب شويه كتزيد كتولي كتبري. الوغ ضروري لا بودر. واخا انا ما كنحملش شي حاجه سميتها لا بودر مي اوني اوبليجي باش كنا غادي نخرجوا ندوزو توت اون جورني في الترافاي. ضروري لا بودر اللي غنستعمل هذه ديال بيس بانانا باودر ديال بيس زوينه فنه واعره
انا قلت لكم لو جونغ اللي ما عنديش فريمون مع لي بودر مي هادي j'adore. Alors avec un pinceau comme ça كنجي هكا شويه هذا كنثبت لونتي سيرن اي فونتان لي داس. Voilà. J'adore vraiment le banana powder. واعرة واعرة. نقدر نخرج بحال هكا بلا ما نكمل الميك اب. وجهي زوين. j'adore. Bon, ندوزو l'étape اللي après. Pour le bronzer, عندي deux options. عندي glam bronze ديال la marque L'Oréal وعندي bronzer de chez Milani. Alors les deux زوينين. alors نختار اليوم انا واحد نديرو ديال شي ميلاني. ناخذ بانسو comme ça نديرو هكا باش نحيدو لكسي. غنشدو على البلايص اللي درناهم بالكونتورينغ ديال ميك اب ريفولوشن. فوالا كوم سا. Ça. Alors on ندوزو كاع البلايص اللي درنا فيهم بيان سور لو كونتورينغ شويه فلاني. vraiment j'adore. ما عرفتش كيبان لكم مزيان ما كيبانش. انا ما عرفتش في المرايه عندي كيبان داكشي رائع. واو بونزاج. انا نديرو شويه. تري بيان. الوغ كملنا لو تان ديالنا. الحاجه اللي غادي نديروها دابا هو انا كنبغي نزيد شويه ان بو ديال الاضاءه. اش كندير؟ كنشد هذا الكونسيلر ديال فلور ماري وشويه ان بو كلير على لابو ديالي. اش كندير؟ كنديرو هنا وهنايا وهنايا باش كنحدد كتر لو كونتور ديالي. فوالا ملي درت هاد ليطاب هادي دونك لو تان ديالي ها هو مزيان. غنزيد شويه البلاش. الوغ البلاش غنستعمل هاد لاباليت ديال لا مارك باستيل. الوغ غادي ناخد ان بتي بو كي بون كاين لي كولور فنين. غادي ناخد غنخلط هاد لي دو كولور. ناخد شويه هكا. انا بغيت اليوم ان لوك ان بو اورانجي. ما كيعجبني هكا تو سكي ان بو اورانج هكا حشمه. نديرو شويه في النويف بحال مزينك. لا كيعجبني ندير شويه هنا. الوغ دابا لو تان ديالنا ها هو كامل. فوالا ان تان سوفت زوين. بون لا دوزيام ايطاب اللي كنديرها هي كندوز الحجباني. الوغ الحجباني كنديرهم بان بودر ماشي بان جيل ماشي بان كريون. الوغ لا بودر اللي كنستعمل هي ديال فلورمار
هذه رائعه زوينه. يسوفي بانكم تختاروا لا كولور ديال لي سورسي ديالكم، لا كولور لي ادابتي مع لي شوفو و تاع لا كولور دو باز ديال لي سورسي. alors شو avant après avant après فوالا. وكنحددهم ابارابري. كنقي بلونتي سيرم. الوغ تحت من عينيا. الوغ كناخد شويه هذا و كنجي نحدد لا ميم شوز حاجه بالاخر. et voilà. alors من بعد ما تراسينا الحسبان ديالنا الوغ غندوزو دابا لي زيو. غندير شي حاجه نيوت، شي حاجه خفيفه، حاجه بوغ شاك جور بيان سور. غنستعمل هاد لاباليت، هاد الباليت ديال ميك اب ريفولوشن فريمون زوينه، جادور. هما لي كولور ديالها. الوغ غنشد بانسو هذا ديال بي اش كوزميتيكس. غناخد اون كولور مارون هادي وغنجي وغنحطها شو البيغمونطاسيون فيها خطيره. غادي نحطها دون فاصون عشوائيه. ونزيد واحد شويه. ديما كنبداو كنحطو في الكاس كويس هنايا، عاد كنبداو نجر. كنطلعو حتى هنا، حتى هاد لابارتي هادي باش يبان لو روغار ديالنا كبير، كيكبر لنا العين. فوالا. غناخد ان بانسو استامبور de la même marque. فوالا باش كنستامبي ما كيبقاش لا كولور مجهده. فوالا. اي باغ ابري غناخدو لو ميم بانسو اللي خدينا النوبه الاولى وغناخدو اون كولور اورانجي. انا جو في اوبتي بور سيت كولور هادي. غنجي غنحطها في النص. نزيد منه واحد شويه. بحال كنحطها في الجفن المتحرك ديالنا. عاد غادي ندمج بان بانسو استامبور لي دو كولور باش يعطينا واحد لومبر زوين. فوالا. دونك غنديرو العين الاخرى بلا ميم فاصون. الوغ نجيو دابا غناخدو ان بانسو بلا، هاد البانسو ديال نوت
وي ديال النوت. الوغ غادي ناخدو لي دو كولور مارون اي لورانجي، غنخلطهم بجوج وغادي نديرهم تحت من العينيه. وغنخرج بحال هكا. انا نبقى تنوصل لا كولور اللي انا بغيت. وغناخد فوالا غناخد دابا ان بانسو استومبور باش نستومبي تحت من عيني pour créer toujours هذاك لومبري. فوالا دابا غادا نطراسي عينيا، نطراسيهم بان مارون. الوغ هاد لو كريون هذا بور لي جو ديال جوردانا ان مارون فريمون زوين، هو صغار تالمون كندير. غنحل عيني بحال هكا وغادي ندوز. فوالا ما كنديرش الايلاينر، جيتيليز غير لو كريون، هاد لو ميم كريون هذا كنشدو كندير ليه بحال هكا غير باش نكبر شويه عينيا وكان. فوالا اي فوالا شتو. غناخد بيان سور ان بانسو صغير بحال هكا، هذا ديال ويت اند وايلد، وبحال غنبدا نستومبي هذيك داك لو تري اللي درت غير شويه شي شويه. فوالا اي من بعد غناخد ان كريون جو بونس نوار، كريون ديال باستيل هذا نوار. غادي نحل عيني من الداخل هكا كومسا العين كترسم مزيان، وكنجرو حتى هنا كنخرجو الى ميم شوز هنا. هاد الكريون واعر. كنجي هنا غير باش نكبر عينيا. نشدو الماسكارا، كان عندي جوج ماسكارات كنخدم بهم. الوغ الاولى كندير هذه ديال مايبيلين ديال كلاسيك فوليوم اكسبريس. الوغ غير باش كنمشط بها، ومن بعد كندير هذه ديال مينيسو فريمون واعره. فوالا دابا نحلو ديال مينيسو.
شفتوا شحال كطلع. زوينه وما كتعلقش. الوغ اون فا فير باغي العين الاخرى. فوالا هذا ما هما لي زيو ديالي. فوالا انا صوتو نقرب لكم. دونك درنا لو تان اون لا ريشوفي، درنا البلاش، صوبنا لي زيو لي سورسي. دابا بقات شي حاجه اللي هي اسونسيال اللي هي الهايلايتر ديال الهايلايتر ديال بيس كوزميتيك. احسن هايلايتر لحد الان كنستعمل، احسن واحد، خطير زوين. الوغ افيك ان بانسو كوم سا كندير غير شويه. واو رائع رائع. كنديرها بيان سور في العظمه ديال الحنيكات. نديرو هنايا شويه ايشي كنبغي ندير شويه فوق من هنا. الوغ بيان سور منساوش نجيو نديرو هنا، نديرو شويه الاضاءه. هاد القضيه اللي درت دابا ساسيغ كوا ساسيغ بانها كتكبر ليك العين اوليو باش تصغرها، كتكبر العين. اي فوالا دابا بقى لنا لو روج على ليفر. لو روج على ليفر جو في اوبتي بور ان روج على ليفر باستيل. الوغ هذا باستيل، هاد لا كولور اورانجي مارون. هاد لا كولور هي الدمج ديال هاد الشيء اللي تفوق من عينيا. فريمون هاد لا كولور ماشي خطيره، واخا نعيا ما نشكر لكم فيها، رائعه رائعه رائعه. ملي كنديرها كنحس براسي في الطياره. الوغ فوالا انا اش كندير، كنبدا الاولى كنطراسي بهاد لو بانسو كوم سا. غادي نشد ناخد مرايه بحال هكا باش يبان لكم. كبروا الشنايف. اي فوالا كيعجبني نقول اي فوالا. الوغ نزيدو واحد شي شويه ديال البلاش، ان تو بوتي بو. ناخدو هذا اللي شويه. اي فوالا وبهذا يكون اللوك ديالنا سالا. حاجه وحده اللي كنديرها بيان سور ضروريه هي لو فيكس سبراي. هذا كنفيكسي به لو ميك اب اللي درت دابا. سي لو ميك اب ريفولوشن برو فيكس. برد شويه. فوالا هذا هو اللوك فينال. ميك اب خفيف اللي نقدر ندير شاك جور، نقدر نديرو في الدار، نقدر نديرو في الخدمه، نقدر نديرو هكا في خريجه عاديه اللي غنكون انا فيه مرتاحه، غنحس براسي بانني عاجبني راسي و ما غنبانش تاني ترو شارجي وما يطلعش ليا راسي في راسي.
بون فوالا كان هذا هو لو توتو ميك اب ديالنا. نتمنى يكون عجبكم لو لوك. جيسبر فهاد الوقيته اللي دوزت معكم يكون عجبكم الحال. نتمنى هاد لا فيديو تعجبكم ولا عجبتكم. ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي وتفعلوا الجرس باش توصلوا لجميع لي نوتيفيكاسيون ديال المحتوى ديال هاد لاشين. نعول عليكم باش ديروا ليا بزاف ديال لي لايك اي دي كومونتير. علاش لا قولوا لي واش عجبكم هاد لو لوك ولا ما عجبكمش. بون نخليكم دابا ونعطيكم موعد لا بروشين فيديو ان شاء الله. au revoir.